السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا ملاح، نلقاكم بصحة وعافيه يا رب العالمين. وانتم تشوفوا في هذا la vidéo كما يقول لك طليت عليكم باروع وصفه لتحليه البرتقال، كما يقول لك تجي خفيفة ومنعشه ما شاء الله، والكريمه واش نقول لكم من اروع ما يكون. سيوها البنات، ما راكمش رايحين تندموا عليها. يعني قبل ما نبداو هذه الوصفة نصلوا ونسلموا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. هنايا من جهة واحدة اخرى يعني حكمنا هنايا كسرونه درنا فيها عصير البرتقال. انا كنت في وقت البرتقال كنت كما يقول لك عصرت البرتقال وخبيته في ال congélateur في الثلاجة، درته مع زوج كيسان تاع حليب وزوج صفار تاع بيض كما رانا نشوفو هنايا واثنين ملاعق تاع سكر. Bon انتي تحبي حلاوة اكثر ديري زوج ملاعق ونصف، انتي لديك الاختيار. يعني بزوج ملاعق سكر يعني تجي الحلاوة متعادله ما شاء الله، ما تجي حلوة حلوة بزاف، ما تجي قارصه بزاف، يعني normal. هنايا درت المايزينا زوج ملاعق معمرين ونصف تاع مايزينا، زوج ملاعق معمرين مليح ونصف تاع مايزينا. ودرت ثاني ثلاث ملاعق تاع flan ما يعادل هذيك ال paquet تاع flan. يعني انا كي واسيتها درت جاتني ثلاثة ملاعق، parce que انايا هنايا دايرة شاريه هذاك ال flan اللي كما يقولك شكاره كبيرة 400 غرام هكذاك. من بعد ندير مبشور البرتقال كيما رانا نشوفو هنايا البنات، درتو على النار واحد خليته حتى يتقال. من جهة واحدة اخرى حكمت les boudoirs، حبيتي ديري la génoise، حبيتي انتي وما حبيتي، حبيتي ما ديريش كامل ما ديريش. هنايا تحبي هذوك les boudoirs تشمخيهم في الحليب ولا تشمخيهم ديري لهم شوية شربات، حبيتهم يجوا كما يقول لك مشمخين ديري هكذاك. انا ما حبيتش نشمخهم، حبيت كي شغل تبقى لي هذيك الطبقة شوية مقرمشه مع هذيك الكريمة تجي ما شاء الله. انا تاني زدت درت لهم شوية كاوكاو محمص ومرحي، يعني لك الاختيار، هي الصح كامل الكريمة اللي تلعبي بها كيما حبيتي. هنايا درتهم فوق هذوك les boudoirs، درت هذه هي الطبقة الاولى، ديروا الطبقة الاولى ومن بعد حتى كيما يقول لك يبرد مليح باش نديرو الطبقة الثانية. علاش؟ Parce que على هذيك الكريمة اللي بقات لي تبقى لي قيس كاس غير ربع هكذاك. يعني هذه هي، يعني بهاد المقادير 5 les verrines يكفوك سوا سوا مع الكريمة الثانية يجوك 5، هذاك هو. من بعد هذيك ونديرو هذيك الكريمة، نحكم طبيسي كيما رانا نشوفو هنايا، نحكمو طبيسي ونديروها في طبيسي ونغطيوه بورق السيلوفان كيما رانا نشوفو هنايا باش ما تترباناش هذيك الطبقة اللي من الفوق هكذا، ونديروه في الثلاجة من فوق. لازم تبرد لنا هذه مليح مليح هذه الكريمة. كيما يقول لك هذه نديروها في الثلاجة تبردنا مليح. من جهة واحدة اخرى نحكمو تاني نديرو les boudoirs من الفوق كيما رانا نشوفو هنايا. كيما قلت لكم حبيتو تشمخوهم حبيتو تخليهم كيما درتهم انايا هكذا كيما رانا نشوفو. تاني نزينو ندير تاني شوية كاوكاو محمص ومرحي من الفوق شوية، يعني ما يديلكش بزاف كيما نعرفو انه الكاوكاو راهو غالي شوية في هذا الوقت، يعني الواحد يروح غير بالعقل هكذا كيما رانا نشوفو هنايا. ونديرو الكاوكاو من الفوق هكذا. من بعد هنايا في الكريمة كما قلت لكم نفهمكم هنا واش درت فنجان تاع كريمة شونتي، لازم تكون نوعية مليحة، parce que علاه الا كانت نوعية ماشي مليحة الكريمة مش حتطلع لك مليح، فهمتوا؟ درت معاه نص فنجان تاع حليب بارد، حبيتي ديري الماء ديري، ولكن الذوق كي يجي بالحليب تجي خير وخير. نطلعوا هذيك la chantilly كما راكم تشوفوا هنايا مليح مليح هكذا كما رانا نشوف. من بعد نحكموا هذيك الكريمة اللي خبيناها تاع البرتقال، نزيدوا لها ملعقة تاع زبدة هكذا كما رانا نشوفوا هنايا، ملعقة تاع زبدة، ونطلعوها هكذا تولي تجي خفيفة والذوق تزيد تولي خير وخير. دوك نميلونجيو كما يقول لك، نخلطوا الكريمة تاع البرتقال مع كريمة الشانتيي، نخلطوها دوك تشوفوا الكريمة كيفاه تولي. هنايا نعطي لكم زوج طرق، ديروا كيما انا هكذا، دوك نخلط هادو زوج كريمات ومن بعد نزيد لها ملعقة ماشي معمره غبرة الشانتيي هكذا، دوك نخلطها ونزيد لها ملعقة ماشي معمره تاع غبرة الشانتيي. هكذا. تحبوا باش ما تديروش، انا بهذه الطريقة جات ما شاء الله. حبيتو انا درت، حبيتو ديروا par exemple chantilly مع الاول، ما بيد ديري فنجان شونتيي كيما راني هنايا. شوف درت زدت لها مغرفه ماشي معمره شونتيي. حبيتو par exemple الكريمة تاع البرتقال باينة طلعوها بمغرفه صغيرة تاع زبدة، والشونتيي ديروا زوج غبرة شونتيي مع زوج فناجل تاع فنجان مع فنجان تاع حليب، زوج غبرة شونتيي مع فنجان تاع حليب وتطلعوها. من بعد بلا ما تزيدوا هذيك ملعقة صغيرة تاع شونتيي، لكم الاختيار. هادو انا يعني بهذه الطريقة جاتني ما شاء الله. من بعد كي ندير هذيك الكريمة شفتوا القوام ديالها كيفاش جا شباب، نحطها انا في الثلاجة حتى تبرد لي شوية باش ندير من الفوق، يعني القوام ديالها يولي خير وخير. فهمتوني البنات؟ درتها الطبقة الثانية هكذا هكذا، يعني ديروها بهذه الطريقة اللي درتها والله غير جات ما شاء الله. يعني راكم شفتوا في اول فيديو القوام ديالها كيفاش جا شباب. ومن بعد كتزيين لكم الاختيار، انا درت عليها شوية كاوكاو تاع كاوكاو محمص ومرحي، وهذاك البرتقال ثاني شغل برد صغيور درته من الفوق، هذا ثاني congelé كنت مقطعاته هكذا مخبياته هكذا. وشهيتكم في الجنة يا البنات. هذا هو الشكل النهائي تاع التحلية ديالنا. شوفوا يعني المنظر واش نقول لكم ما شاء الله، والذوق ولا اروع. سيوها البنات ما راكمش رايحين تندموا عليها، وسيو ال partage ال maximum البنات. هذه هي كثرونا من les j'aime والدعوات. هذه هي، وتهلاو في رواحكم وفي اعداد القادمة يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.